عندي مشروع، جاهزين تصيروا اغنياء؟ وراح اخليكم تلعبوا بالمصاري لعب. بدي بدي، بس ما عندي مستثمر. ولك انا بعرف بنتي غبية، شجعتها على الفاضي. بابا انا بس كان بدي 100 دولار وبساعة بخليها مليون. مليون؟ اعطيها ال100 اللي معك. ولك ما معي غير 100 دولار، رح ادفع اجار البيت والكهرباء والمي والاكل. بتقول لك بساعة بتعملها مليون، شبك؟ فكر فيها. انا شوي وجاي. والله لنلعب بالمصاري لعب. انا جيت ماما، ارجعي هيك ارجعي. بنتي وين ال100؟ صارت بالتليفون وهلا رح نبلش تداول. جيناك. يعني بابا انا هلا اشتريت بطلوع. ايه اطلع بشرفك اطلع، لك شو بكون عم بتطلعوا علي؟ شجعوا معي، يلا اطلع، ايه اطلع. بعرض اختك اطلع يلا. جيناك. شو هالخط الاطول من حياتي؟ هي الشمعة. يعني بنتي هي الشمعة اللي رح تنور حياتنا. يعني ربحنا مليون دولار؟ لا بابا خسرنا كل شيء. الله لا يوفقهم، دخلوني كورس وقالوا لي الربح مضمون. ولك ما بيصدقوا غير المجنون. لا تتداول، خلي مصراتك بجيبك يا حنون.